عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد، وهو الدرس الرابع عشر، وسيكون على شكل تمارين exercice، أي سبق وأن درسنا العديد من الدروس كالفعل في اللغة الفرنسية وفي الدرس 10، وأيضا الدرس 11 وهو أفعال المجموعة الثانية والثالثة، وأيضا في الدرس 13 قمت بتصريف الأفعال وعلمتكم كيف تصرفون الأفعال. وهنا في الدرس 14 سأقدم لكم تمرين حول الدروس بأكملها من 1 إلى 13. ولكن مشاهدينا الكرام، لمن أراد مشاهدة الفيديوهات للمراجعة ومن التحق بنا في هذا الفيديو يمكنه أن يشاهد الفيديوهات في الرابط الموجود أسفل الفيديو في التعليق أو في الوصف. هناك رابط يمكن أن يضغط عليه ويدخل إلى جميع الفيديوهات، أو في أعلى الفيديو على الجهة اليمنى هناك حرف إي وسط دائرة يمكن أن يشاهد من خلاله إذا ضغط عليه قوائم بجميع الفيديوهات من 1 إلى 13. سأعرض فقط تمرين واحد في هذا الدرس، وهو 1. Complétez les phrases suivantes. Complétez les phrases suivantes. Complétez أي أكمل. Complétez les phrases الجمل. Suivante التالية. Complétez les phrases suivantes. أكمل الجمل التالية. سأكتب التمرين. مثلا سنبدأ بشونتي. شونتي يغني. دائما عندما تريد أن تقرأ مثلا كلمة أو جملة يجب تقطيعها. شونتي تقرأ ت، أن تقرأ أن. شونتي يغني. جو نقاط بيان، يعني سنضع الفعل شونتي مكان هاته النقط. سنقوم بتصريف الفعل ونضعه هنا. وقد قمت بتصريف أفعال المجموعة الأولى إلى الحاضر في الدرس 13. في الدرس 13 هنا علمتكم كيف تصرفون الفعل الذي ينتهي بأ، وهو أفعال المجموعات الأولى. وقد تكلمت عن parler وaimer، وهنا سنحاول أن نطبق ما درسناه في تلك الدروس. إذن جو تعني أنا، وسنملأ الفراغ بأغني جيدا. اكتبوا في التعليق قبل التصحيح، اكتبوا الجواب في التعليق قبل التصحيح. قلنا جو، سنقوم بتصريف الفعل شونتي. بيان، الآن aimer يحب. vous نقط la musique. عندما أنتهي من كتابة الأسئلة سأقوم بكتابة الأجوبة وسأشرح مع الشرح. vous نقط la musique. la musique. نحن نحب الموسيقى. إذن سأضع بين نقط نحب باللغة الفرنسية. وقد قمنا بتصريف الفعل aimer في الدرس 13.
ويمكنكم مشاهدة جميع الدروس بالضغط على الرابط في التعليق أو في الوصف. هناك رابط في خانة التعليق وفي خانة الوصف. jouer يلعب، jouer يلعب. je نقط de la guitare، de la guitare. أنا ألعب القيثارة، أنا ألعب القيثارة. جيتار لا أعرف ترجمته باللغة العربية بالضبط، ولكن كتبت القيثارة، وأنتم يمكن أن تكتبوا في التعليق ترجمته الحرفية. ولكم جزيل الشكر. قلنا جو دو لا جيتار، أي سنضع الفعل جوي هنا ولكن مصرف إلى الحاضر. وأيضا écouter يسمع، écouter écouter. مع مرور الوقت ستتعلمون قراءة ونطق الكلمات والجمل. فقط تابعوا مشاهدينا الكرام، البرنامج وهو مدته 3 أشهر، وأتمنى أن نصل إلى مبتغانا في عند انتهاء 3 أشهر. les élèves نقط le professeur، le professeur. التلميذ أو التلاميذ يستمعون للأستاذ. سأصحح هنا les élèves التلاميذ، سأقوم بالتصحيح عندما أكتب الأجوبة. manger يأكل، manger يأكل. je نقط se vend au restaurant، se vend restaurant. أأكل غالبا في المطعم، أو أنا أأكل غالبا في المطعم. parler يتكلم، parler يتكلم. nous نقط 3 langues، nous نقط 3 langues. 3 او اي تقرأ و، langue ان تقرأ اون، long جي وضعت أمام اي لتقرأ ج، ولكن لا تقرأ، نقول long. تعلم النطق يكون مع تداول اللغة الفرنسية دائما، بس تعلمون مع النطق. حاولوا أن تشاهدوا الفيديوهات لتتعلموا النطق. نو تعني نحن، نتكلم سنضع الفعل على شكل نتكلم. 3 1 2 3 لونغ لغات. سأمر إلى allumer يشعل يشغل، allumer يشغل. tu نقط la lumière، la la lumière. أنت تشغل الضوء، allumer يشغل أو يشعل، أنت تشغل الضوء. إذا قلنا je نقط bien، سنضع مكانها الفعل chanter مصرف إلى الحاضر. La conjugaison du verbe chanter au présent de l'indicatif أي دلالية أو تقريرية أو أخبارية. أي تصريف الفعل chanter أي يغني، تصريف الفعل يغني إلى الحاضر. قلنا سأذكر بالقاعدة وبعد ذلك سأقوم بتصريفه. هنا قلنا في جو نحذف ER ونضع إذن هنا
لابد من مراجعة الدرس 13. je chante سنحذف ER ونضع مكانها E، يعني je chante. je chante. هنا حذفنا ER ووضعنا E، وفي tu نحذف ER، tu chantes نضيف ES، وفي il نضيف E. إذن chanter يغني je chante bien. je chante bien. tu chantes bien. هنا je لقد ذكرتها في الدروس السابقة. je تعني pronom personnel، ضمير شخصي. قلنا je و tu و il و elle و nous و vous و il و elle. إذن هي ضمائر شخصية. ce sont des pronoms personnels. bien لا تهمنا الآن، سأشرح bien أي les adjectifs les adverbes les conjonctions، جميع أنواع الكلمات سأشرحها في الدروس القادمة. إذن سندرس هنا فقط ما قرأناه من قبل. إذن je chante bien أغني، سنقرأها جميعا وسننطقها جميعا. je chante bien bien. je chante bien. je chante bien. سأمر إلى الفعل aimer. aimer اكتبوا الآن الجواب في التعليق. vous la musique يعني ماذا تعني نحن نحب. هنا أنتم، عفوا مشاهدينا الكرام، أنتم تحبون. vous aimez. من راجع الدرس السابق فسيجد vous aimez وليس nous aimons. vous aimez. إذن سأكتب vous aimez la musique، يعني أنتم تحبون الموسيقى. vous هنا voyelle وهنا voyelle، لذلك ننطق S Z، وقد ذكرتها في الدرس الثاني على ما أظن أو الدرس الأول. S تقرأ Z عندما تكون بين حرفين صوتيين، أي deux voyelles. les voyelles sont A E O U Y. إذن U و A deux voyelles. S تنطق Z. vous aimez la musique. أنتم تحبون الموسيقى. سأمر إلى يلعب. الفعل يلعب joue أي في je نحذف ER ونضع E. إذن joue de la guitare. سأمر إلى écouter. les élèves écoutent، سنحذف ER ونضع ENT. les élèves écoutent le professeur. هنا et توجد فوقها accent aigu، وهي حركة مائلة إلى اليسار. شاهدتم أنها حركة مائلة إلى اليسار، تنطق أ. أما بالنسبة ل الثانية توجد فوقها حركة مائلة إلى اليمين، تسمى accent grave وتنطق أي. ولذلك فإننا نقرأها les élèves écoute. وهذا الدرس les accents هو الدرس الثاني، يمكنكم أن تجدوه في الرابط الموجود أسفل الفيديو في التعليق أو في خانة الوصف. في خانة التعليق أو في خانة الوصف هناك
رابط لمجموعة من الفيديوهات وهي مرقمة من 1 إلى 14 إلى الدرس الحالي. قد قرأنا فيه l'accent aigu والaccent grave والaccent circonflexe. و écoutez أيضا توجد فوقها accent aigu مائلة، أي حركة مائلة إلى اليسار. لكن قلنا ولم نقل écoute le professeur. هنا رغم أن اس توجد بين دو فويل و فلم ننطق اس على شكل الزد لأنها مكررة. عندما تكون اس مكررة بين دو فويل فلا تنطق زد. إذن les élèves écoutent le professeur. التلاميذ يستمعون للأستاذ. الآن manger يأكل، وفي je سنحذف ونضع أتمنى أن تكونوا قد كتبتم الأجوبة في التعليق، وهذا ستستفيدون إن كتبتم الأجوبة سواء في مذكرة أو في التعليق فستستفيدون أكثر. نقول je mange mon قلنا تقرأ on mange se vend au restaurant. هنا في écoute لم نقرأ انت. عندما يكون فعل يعني يسمع écouter فعل مصرف إلى il avec s أو elle avec s إلى الجمع لا ننطق انت. ولكن في se vend ليس فعل، وتعني غالبا ليس فعل. se vend ليس فعل، لذلك نطقنا انت. je mange se vend au restaurant. je mange se vend au restaurant. أكل غالبا في المطعم. سأمر إلى parler يتكلم. parler nous parlons نضيف ONS nous parlons نحذف ونضيف ONS nous parlons. 3 langues. نحن نتكلم 3 لغات. وفي allumer يشعل أو يشغل، يشعل أو يشغل. هنا في tu نحذف ونضيف es. نقول tu allumes la lumière. أنت تشغل الضوء. إذن في je chante نحذف ونضيف وفي tu allumes نحذف ونضيف es. وفي il أو elle طبعا سأعود إلى الدرس السابق. مثلا elle aime نحذف ونضيف هو أو هي، هو يحب أو هي تحب. وفي nous نحذف ونضيف ons nous parlons. وفي vous نحذف ونضيف ez. vous aimez la musique. وفي il أو elle للجمع. هنا les élèves يمكن تعويضها ب il، نحذف هنا ونضيف ent. il écoute. إذن فيما يتعلق بالقاعدة قلنا فقط
وبشكل مبسط أن في جو مثال بارلي نحذف ER ونضيف E. يمكنكم حفظ هذا الجدول على هذا الشكل E, ES, E, E, ONS, EZ, ENT, ENT، وهو بسيط جدا. ومن ثم ستعرفون تصريف أفعال المجموعة الأولى، تصريف أفعال المجموعة الأولى إلى الحاضر، أي la conjugaison du verbe du premier groupe au présent de l'indicatif. وهنا la musique هو اسم معرف، أي c'est un nom déterminé لأنه مسبوق بلا. الموسيقى وكذلك la guitare c'est un nom déterminé اسم معرف. le professeur الأستاذ اسم معرف nom déterminé. la lumière اسم معرف c'est un nom déterminé. وإذا حذفنا le نقول professeur أي أستاذ professeur وليس الأستاذ professeur أستاذ فإنه اسم نكرة c'est un nom commun لا يعرف الأستاذ من هو الأستاذ. وكذلك في لا ميوزيك. أتمنى أن تكتبوا في التعليق الجواب الذي وصلتم إليه وهل استفدتم كثيرا. ويمكنكم مشاهدينا الكرام لمن وصل إلى آخر التمرين أن يكتب لا lumière الضوء، سواء الضوء باللغة العربية أو لا lumière، وسأعرف أنه وصل إلى آخر الدرس. وشكرا لكم. وأطلب منكم فقط مشاهدينا الكرام طلب بسيط. الكثير يطلب مني أن أحمل الدروس على الفيسبوك ولكن ليس لدي وقت، ولهذا أطلب منكم مشاهدينا الكرام أنتم أن تشاركوا الفيديوهات بالضغط على شارك أو مشاركة أو بارتاجي وهي أسفل الفيديو مباشرة، وهي على شكل سهم، لتشاركوا الفيديو عبر الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر. وأيضا يمكنكم مشاهدة جميع الدروس بالضغط على الرابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة الدردشة والتعليق أو في آخر الفيديو أو في أعلى الفيديو على الجهة اليسرى هناك علامة إي وسط دائرة. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم. وشكرا لكم.